السلام عليكم. اليوم ان شاء الله البنات غادي نقدم لكم واحد جوج كيلات تاع الحلويات بالعقده نتاع كاوكاو اللي تيجيو ساهلين ورائعين في نفس الوقت. قبل ما ندوزو البنات هكا للحلويات غادي نقول بعدا للبنات اللي جاو من عند الغزاله فاتي، تنقول لهم مرحبا بكم، نورتوا القناه البنات، تنتمنى هكا تنال الاعجاب ديالكم، وتنقول فاتي الزوينه شكرا لك بزاف فاتي، الله يكبر بك والله يجعلها في ميزان حسناتك ان شاء الله. غادي ندوزو دابا البنات العجين. بالنسبه للعجين تنحتاجوا العجين اللي خدمت معكم في حلويات اللوز، وهذا خديتو ورققتو درتو في الماكينه، اولا ممكن تخدموه بدلات كيف ما خدمت في عجينه اللوز بدلات، وطلقتو على هذا الشكل هذا. خاصو المهم يكون رقيق. غادي ناخذ قطعه دائريه، تنقطع دوائر بهذا الشكل هذا، وغادي ناخذ العقده نتاعي على هذا الشكل. المهم نتوما تتحكموا في القياس نتاع الحلوه اللي بغيتو. بالنسبه للعقده نتاع كاوكاو راه خدمتها معكم البنات، رجعوا للفيديوهات اللي سابقين هذا الفيديو، راه حطيتها راه هي هذه باش خدمت، اولا ممكن تخدموا هاد الشكيلات هادو ممكن تخدموهم حتى بالعقده نتاع اللوز، حتى هي رجعوا ليها راه في الفيديوهات الاخرين حطيتها بلا ما يجيني هكا الفيديو طويل. المهم تنوريكم انا غير اشكال، اما العقده والعجين راه موجودين. بالنسبه للشكل الاول اللي غادي نخدمو في هذا البلاطو البنات، غادي ناخذ العجين تاعي بعد ما كورته مزيان باش تلصق العجينه على العقده. غادي ناخذ شويه تاع الطحين، غادي نجيب شويه تاع الطحين من الفوق، وغادي نجيب هاد الطبع هذا البنات، ها هو راه متوفرين، واقيلا تيدير شي 5 دراهم صافي، وتنضغط على الحليوه بهذا الشكل هذا. المهم حتى تاخذ ليا هاد الرشمه هادي، وغادي ناخذ المنقاش غادي ندوزو في الطحين، وغادي نبدا تندور مع هاد الرشمات هادو وانا تنبينهم بهذا الشكل هذا. ها نتوما تنتمنى يكون واضح لكم البنات، انا خدامه بالمرشم، غادي نحط باش يبان لكم، تنجي من هنا وتنبقى طالعه مع الذره. ها نتوما صافي غديروا واحد الكريسه البنات وغتبقاو خدامين هكا حتى تساليو الكوموند اللي عندكم. اما بالنسبه للكرات غادي ديروا الكرات البنات هكا كتار، وغادي تحتفظوا بهم في واحد البلاستيكه، وغتبداو تخدموا باش ما ينشفش لكم العجين. تناخذ هنايا البنات تندير واحد الحفيره، تنجيب هنايا هاد الفواكه هادو معسله ويكونفي، وصافي تنحط هنايا واحد النصيص بهذا الشكل هذا، وغادي ناخذ المرشم وغادي نبدا نورك باش تتوضح ليا هذيك الرشمه على هذا الشكل هذا. غادي نعاود نجي لهنايا وغادي نعاودها باش تبان ليا مزيان الرشمه، في نفس الوقت نطلع هذيك الرشيمه، وفي نفس الوقت يخرجوا هذوك بحال تاع الفرفره هانتوما تشوفوا باش يبانوا. صافي غادي نبقى خدامه تندير المرشم في الطحين باش ما يلصقش ليا في العجين، وانا تنضرب بنفس الشكل. هانتوما ما تخافوش منها البنات، هادشي كله تيتجمع فاش تندخلوا الفرن طيب ما تيبقاش هادشي تيبان. هانتوما صافي غادي نطلع هذوك الرشيمات وتنبدا ندورها هكا، تنجمعها البنات بهذا الشكل. هذا الشكل هذا الله يجزيها الاخت كريمه هي اللي كانت حطاتو، تيجي رائع، ودرتو حتى انا البنات هكا لكم في البلاطو. هانتوما تيجي شكل اللي رائع وسهل بزاف البنات. هانتوما على هذا الشكل هذا تيجي بحال شي فرفاره. صافي هذا هو الشكل الاول، نظن بانه سهل. غادي ندوزو للشكل الثاني. الشكل الثاني البنات تناخذو هنايا تنضغطو تيجينا على شكل سليله. غادي ناخذ هنايا عندي الكركاع اللي مقطعه هكا على 4، مقطعه الكركاع على 4 وتنضغط هنايا. هانتوما في نفس الوقت انا تنضغط وانا تنقاد ليها الشكين تاع تجي على هذا الشكل هذا. تناخذ المنقاش تندوزو في الطحين وتنبقى تنقش بشكل اللي مائل هكا البنات. هانتوما غادي ندورها من الجهه الاخرى وغادي نميل المنقاش تاعي وغادي نبدا نقش. غادي نعاودهم هكا باش تجي الرشمه باينه. جوج كيلات اللي ساهلين بزاف هكا البنات اللي تيشدوا لي كوموند هادو راه ساهلين البنات هاد الشكيلات. غادي ناخذ هنايا عندي بياض البيض، غادي ناخذ واحد شويه منه وغادي ندهن هكا هذا الراس نتاع السليله، غادي ندهنو كامل بياض البيض. غادي ناخذ القطعه ها هي اللي على شكل وريضه وتنبدا نقطع
ونحط فلوريدات ونضغط. غادي نعاود معكم هكا تنقطعوا وتنحطوا لوريدا وتنوركوا عليها باش تشد بلاصتها وباش تلصق بهذاك بيض البيض. صافي بنفس الشكل حتى تنساليو هاد الراس نتاع الحليوه كامل اللي عندنا. ها نتوما صافي تنخليوهم حتى تينشفوا، اما يضلوا او اللي يباتوا ولا على قليله واحد 6 ساعات البنات. صافي تندخلوهم تنتقبوهم من التحت وتندخلوهم الفران اللي شاعل اللي تنشعلوه حتى تندخلوهم، تنمهلوا عليهم العافيه وتنخليهم حتى تطيبوا، ما تنخليوهمش يتحمروا باش ما يخسرش لهم اللون تاعهم وتنشف لنا العقده. منين غنخرجوهم ان شاء الله غادي نكملوا. صافي البنات كي قلت لكم بعد ما تنصايبوا الحلوه كامله تنخليوها تنشف اقل حاجه 6 ساعات. منين تنشف البنات تناخذوها وتنديروا ليها تقيبات هكا بنفتحها من التحت وتندخلوها للفران طيب على عافيه ميله حتى تندخلوها البنات عاد تنشعلوا الفران. صافي دابا منين خرجات وهي باقي سخونه تناخذ الناباج وتندهنها مزيان من الجوانب ومن كل شيء صافي وتندخلها للفران وهو باقي سخون، تنطفيه وهو سخون وتندخلها هكا باش يلصق عليها هذاك الناباج باش ما تبقاش معلكه البنات. صافي هذا هو الشكل النهائي تاعها، تجي على هذا الشكل هذا. رجعوا شوفوا الاشكال اللي حطينا الاخرين البنات هكا بالعقده نتاع اللوز كيف ما ممكن ديروهم بهاد العجينه هذه اللي خدمنا بها العقده نتاع اللوز. العجينه اللي درنا بيضه اللي خدمنا بها الاشكال الاخرين هي نفس هاد العجينه هذه، غير هذه دايره فيها انا الملون. هنا هي اللي عجباتكم البنات، انا الصراحه تتعجبني هذه اللي بالملون تتجي راقيه الصراحه. وشوفوا نتوما ها نتوما تعطوني الراي نتاعكم واش تعجبكم هاد العجينه هكا العاديه بلا ملون او لا بالملون، تيبقى لكم نتوما الاختيار. صافي دهنتهم كاملهم بالناباج كي قلت لكم ودخلتهم للفران هكا حتى لصق عليهم وتنخرجهم تنقدمهم على هذا الشكل هذا. ممكن تحتفظوا بهم البنات هكا في المجمد تيبقاو لمده طويله، غير تسدوا عليهم هكا في البواطه. حيت تيجوني اسئله بزاف على كيفيه الاحتفاظ بحلويات اللوز. وبصحه وراحه تنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم.